وكأني بأبي الفضل العباس، وفي مثل هذه الأيام ذهب إلى زيارة أخته العقيلة زينب، فرأى ما رأى من كتابات تافهة على جدار العقيلة، فوقف في باب القبلة وقال: أهل الشام، أهل الشام طلعوا الكاتب هنا، لو الكفل زينب ما يظل شام، خرط عقولكم لا أخرط الروس، عندكم علم بي من الفض قوام، إذا ما سامعين بصيت عباس سئل اجدادكم من قبل 1000 عام، فقط قلوا لهم بالطف شنو صاروا يا أهل عن النهر سطركم جوام، أهل الشام لم قمط النهر بالروس الأكبار، أو لهسل عالقم بريحة أجسام، تماديت على خيتون السعدلين تبوس ترابها لا عنك اعدام، أنا رداد كل من مال رداد، بيكم راح أرد لذيك الأيام، راح اليوم أجركم لطف ردود، جر اجدادكم ذولاك الأقدام، أو تشوفون الشريعة شبيها موجود، لهسا من أهلكم ضال أعظام، استوحدتوها جين اخوانها بعاد، طولت شارب لكم هاي ظلام، زينب من نجدكم صاعد النوق، ما طبت سبية بنت الاكرام، اخاف ببالكم عفناها لسا، لا واحد لحقها او لا اخو القام، قبل ما جيتها على حساب الحسين، زحمة علي عوفه مترس سحام، ما جيتها على حساب الحسين زحمة علي عوفه مترس سحام، اخذتكم بالقدر ولا انا هديت عيون الله، ترى الوقفة اللي قدام تكتبون على زينب شيلي منا، عدرم اجرعتكم ولد الاقزام، تكتبون على زينب شيلي منا، عدرم اجرعتكم ولد الاقزام، باسمها الشام طابو ومو من اليوم، منهد ما طبت عليكم بالايتام، منهد ميلت الدنيا براس الحسين، منهد ما دقت بمجلسكم اعلام، منهد ما جت عباية وصاعد الغيم، او لو ان تدرون الله بهالعبش ضام، ضم وردته وما جستوها همزين، شاقاموا تعرفون الله لو قام، هجي انتم زلم، هجي انتم زلم ستر الله ينشال، تشوفوا القبة ذا صح انتم زلام، انا اقدر هسه قلها تقوم، بس عود لستر اعرافكم عايف بالشام، اقدر هسه قلها تقوم بس عود لستر اعرافكم عايفها بالشام، اهل الشام قبل ما عدنا ناصر هسه لا خير، عدد خدامي هدمتون الارقام، اظن ما سامعين بولد العراج يغطون الشمس بس ارفع ابهام، اذا هديت بيهم سوريا تميل، وانا الراحة هد بيهم رافع الهام، ما اسحب اقسام ببندقيات، اشيل اهل الجنوب واسحب اقسام، ما اسحب اقسام ببندقيات، اشيل اهل الجنوب واسحب اقسام. قامتي تشمخ كالنخل العراقي وأطول، وأنا ما عدت أعزل في عيون، أجيكم موت جايب كربلة وياي، ومر بالنجف واخذ زلم الإمام، وطب للديوانية وعسرش الخيل، وأعقد مهرجان على الجسر هام، ومر بالحمزة واخذ منه منصور، وكيد من الرماثة تجيني خدام. وخاف حزامي يرخى من المسافات، اشده للسماء وبصفحة حزام. حط ميسان بيرغ فوق المتون، وشد البصرة جو اعمام تلثام. اهل الشام اخاف ببالكم مقطوع الجفوف، اشد الناصرية جفوف وحرام. واجيكم جية الموت على داوود، احنط روسكم يوم من الايام. اسد الله ابوي واختي بحماي، ما حاجة وما يحتاج اسد، خلي يرجع ينام. اللواء البسمي يكفي، اللواء البسمي يكفي. الشو سوها ما جايب تم ليدناها، ما جايب تم ليدناها. الصخر ميلادي وقبرك إنه يحفر فوق الصخر ميلادي وقبرك. إدارة الإنتاج والتوزيع لهذا العمل حيدر هاجر وأحمد الناصري.